واحد النصيحة في هذا الصيف، هانتوما يعني الحمام كلشي عطشان، كلشي محيد له الماء، دابا راه كلشي سخفان بالعطش، تالفين ما عارفين شنو يديروا. هانتوما الخوت دابا غادي نديرو لهم عملية. هانتوما كلشي الماء تحيد، كلشي خليتهمش لهم. هنا الخوت الحامض والقرنفل، ها هي راه مازال يلاه تتبرد. المهم راه بردات، خصهم يبقاو واحد شوية السخونيه. الحامض والقرنفل القادير، تابعونا. هادو نهزوهم، هانتوما كاين هنايا غادي تغسلو مزيان. هنا خوتي كلشي راه تغسل، يعني الحمام صاعر على الماء بزاف، خاصهم الماء الخوت. شو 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 عطشانين، عرفتي راه تيلهتو. دابا النيت غادي نبداو نعمروها ونعطيوها. دابا غنبداو نعمروها هكا، بسم الله. صافي هكا وغادي نعطيوهم الخوت، يعني باقي هادشي شوية السخونيه. نتوما شتيو باقي الماء شاد شي شوية السخونيه، يعني غيشربوا غير خطره وحده وغنحيد لهم. صافي دابا الحال سخون، صافي غيشربوا كامل. ولكن هادي راه مزيانه حتى لبنادم، هاد الوصفة هادي اصلا هادشي راه تيديروا البشرية هي اللي تدير هاد الوصفات هادي. يعني غادي نعطيو لهادو موالين الوليدات، هانتوما غيشربوا صحة عليهم، هما راه دافعين. الدواء صحة غادي يشرب. شنقول لك علاش، صافي تيشوف هو راسو عطشان. شو الفريخ، الفريخ عاوتاني مزيان له هادشي يشربو، ماشي ضروري غادي يشربوها الخوت، واخا ما نعرف شنو يبان لهم كاع اش غاي. صافي غادي يعطشو راه غادي يشربوها. شوف اكثرية موالين الوليدات، موالين الوليدات والوليدات كلشي غادي يشرب الماء. لا تندير لهم هاد الطويصات الخوت، لحقاش هاد الطويصات هادو راه هما اللي صافي تدير لهم فيهم العجوب ولا شي حاجة د الماكلة ولا كدا، يعني في البلاصة هي ما يشوفوا وغيشرب. ها يولف عاد كيفاش يولف، غادي يشرب صحة عليه. شتي غتقيد معاهم هادي النهار كامل. اللي بغى يحيد العطش ها هو، اللي بغى يبقى بالعطش يدبر راسو. ضروري غيشرب، ضروري الدواء. ولكن باش يشرب لك هادشي راه خصو يبقى العطش الصباح كامل. شوف الفريخ ضروري الخوت غادي يشرب الماء، ما يمكنلوش يبقى بالعطش. الاتجاه كامل خداو الماء ديالهم كامل. ها هما عياو ما يهربوا، ولكن العطش تيجعلهم يشربوا. يشرب غير هاد العشية هادي بارك عليك. قرنفل الخوت راه عرفتي والله على الريحة ديالو مطلوقه عندي هنايا قسما بالله. الله هي غير تغملهم السجنه وتطلق لهم هاد الريحة ديال القرنفل فوق شي بوطه صغيرة تكون عندك في السجنه وتخليه يطبخ، تيشمو ديك الريحة ما شاء الله، اللهم بارك. دابا باقي لنا واحد شوية ديال القرنفل في الماء، وباقي لي واحد جوج لهيها. واحد النصيحة، ما لقيناش سلاونا دوك الطوينات. دابا راه درنا لهم في هذيك راهي داكشي اللي بقى، وهذه فيها البيضة. واقيلا ما عرفتش بغات ولا مازال. قريبه تبيض، لحقاش بات وحده والبارح ودابا فيها البداله، الذكر داخله البداله، يعني غير غتبيض البيضة الثانية غادي نعطيها شوية وغادي نعزلها. غير بغيت نشد منهم ياك ما نخرجوا شي كحل وبيض، شي بيض وزرق، شي لوين زواو. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. الخوت الوقفة ديال الذكر تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. شي فريد من نوعه.